السلام عليكم شباب. زوج كناري كريست نرويجي، الفحل قبعة والطير أبوم. الفحل مرحلة الغيار كامل إن شاء الله، طالع منها ما باقي له شيء، والطيرة جاهزة. سعر الزوج 30,000. مكان التسليم بغداد الحسينية مال راشدية شباب. مثل ما تشوفون الطيور صحتهن، اللي يحب يتواصل وياي راح اخلي الرقم مالتي بالوصف مال القناة، يخابرني وان شاء الله ما اقصر وياه. صحتهم خير من الله ونشاط. هاي الطيرة جوا، وهذا الفحل القبعة ب30,000 بس.